اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فأمد بعمره على طاعتك ومتعه بالصحة والعافية وأعنا على بره والإحسان إليه. اللهم واختم لنا ولهم بخاتمة الإحسان. اللهم ومن كان منهم ميتا فافسح له في قبره مد نظره. اللهم واجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم واجمعنا بهم في جناتك جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.